Okay. بحالو الصراحه، والله الا بحالو. هانتوما كما شفتوا، هذه هي الطريقة باش كتطحن الزيت البلديه، ولكن هذه بطريقة عصرية 100%. voilà صافي. اخيرا جا السي عيسى، السي عيسى الغزال. دخلوا نعملوا l'essence، ما كاينش l'essence، نزيدو بحالنا. غادي في الخسران حمادي. السلام عليكم. الله يرحم والديك، شكرا. واش كارد بنادم هذا crazy man. تسناش المسكين. زيد. معصرة الزيت. السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو، مرحبا بكم في هذا ال vlog. شكرا لكم بزاف اخوتي على التفاعل ديالكم في اخر فيديو، الله يحفظكم. شكرا بزاف على ال support، نتمنى تكونوا كاملين بخير ان شاء الله. الدراري اللي خلاونا les commentaires ديالهم شكرا لهم بزاف بزاف بزاف. المهم اخوتي في هذا الصباح هذا اليوم الحد جينا لواحد البلاصة اللي واعرة بزاف، بلاصة اللي رهيبة قريبه لمدينة تطوان في الطريق ديال مدينة الشاون. جينا انا والصديق ديالي، سباقني هو دخل لل resto باش يشد البلاصة، يعني الدنيا عامرة بزاف هاد الصباح. جينا لواحد البلاصة كتسمى سد النخلة، بلاصة اللي واعرة ورهيبه ان شاء الله. غتشوفوا معنا واحد المنظر اللي واعر بزاف اخوتي. خليكم معنا يلا. السلام. السلام عليكم. ريح تما. انتم الاخوان على منظر، شوفوا لي على منظر، ولكن ضبابه صراحة. تمشي الضبابه. عاد غادي نحاولوا نفطروا هنا ان شاء الله، انا والاخ ديالي الصديق ديالي عيسى، ومن بعد نشوفوا البلان شنو فيه. هنا كيربيو الباط وديك الشيء، بلاصة واعرة اخي عيسى. ها باقي الضبابه، باقي الضبابه ما كيبان والو صراحة. البط انا كيغوتها، ما نقدروش نعاودو لهنايا. انتم شوف هاد البلاصة، بلاصة واعرة صاحبي، بلاصة واعرة هنا. كيبقبق حلو، كيبقبق. الله يعطيك الصحة، الله يحفظك. الفطور ديالنا نعم سيدي، هذا طلبت اليوم انا الخليع، خليع بالبيض نعم سيدي داكشي. يا سلام، الله يحفظك. سيدي عيسى شنو طالب هنا؟ طالب اليوم فطور بالبيض، زويته، وزيراتاي. مزيان والله الا واعر صراحة. كاينش ديك الريحة؟ لا ما كاينش ديك الزفره. 100% شي تعاونية هنا. هادشي انا كنعرف واحد التعاونية كاينين هنايا. والله بحال هذاك اللي جاب لي الصديق من فاس. الو كاملين تقريبا رجعوا دابا. الزيت ديالو كيطلع لك الطيو من الراس. ما عندكش انت عنده؟ لا الغمقه هذه اخي. ندوقوا الاخوان الامنو ديالهم، شوفوا كيفاش داير. مزيان مزيان. يا ربي بسم الله. لا واعر. زيد ماشي مشكل. زيد ماشي مشكل. مراهاتي احسن combinaison. والله الا ماشي احسن combinaison، المعادلة الصعبة. علاش الميقه ديال جوده؟ البرد عادي الصباح. زيت شوية، زيت شوية. هاي بدات الحي الضبابه. يا سلام. اخر لقمة تقريبا ديال الخلاع. بسم الله. الله واعرة والله الا. يا سلام. وهادشي كامل على هذا المنظر. المنظر هو اللي كيبقى كلشي. والله الا اللهم بارك. فطور هنا واعر صراحة، فطور مزيان حتى ال view. يا سلام والله الا view يا سلام. حتى ال calme، calme مزيان، غير هاد الكوار اللي كيحيحوا. كيجيو هنا الكوار بزاف، كيكونوا دايزين هنايا كيوقفوهم كيفطروا هنايا. لا ما عرفتيش علاش من المحل. ندوقوا لهم العصير ديالهم كي داير. مزيان. واعر. هو لتشين ولكن قلبي بحالو الصراحة والله الا بحالو قريب ليلو، بحال ما عرفتش زايدوا له الماء ولا لا. هذاك اللتشين ديال العملية صح خير. ولكن زعما هذا العام اصلا جا اللتشين خفيف. انت سبق لي تحياتي الخبير ديالنا في البرتقال. لا البرتقال المرة. لا ما خبير ما والو، انا كان داكشي اللي كيعجبني ما فطرناش فيه. المرة اللي فاتت، المرة اللي ما جا الصراحة. هذا من الغدا هنايا، هذا من الغدا. سبحان الله. هذا بروشيتو الدجاج. اللهم بارك. بلاصة عائلية صراحة. بلاصة عائلية صراحة. Not a full cake, I want a slice. Yeah, a slice, yeah. One slice. Which one is good? Which one is better? All of them are good. You want the cookie? بلاصة عائلية الصراحة ونقية ومحترمة صراحة. لا عادي يا صاحبي، عادي عادي بتول ولا كاشير؟ عادي. المنظر اللي جينا على قبل ها هو، ولكن راه باقي بكري اخي. عرفتي تبارك الله. ناقص السد الماء ديالو شوية. ماشي شوية ناقص. بصح كيكون كثر من هيدا. Normal تكون هذيك كاملة مغطيه. تبارك الله. هادشي راه هو ال niveau شنو ديالو. كيسميو هاد ال niveau المنطقة ديالو. هادي؟ شنو ال niveau سميت هاد ديالو المنطقة؟ Normalement هذا سد النخله. سد النخله. آه. والله صاحبي يا سلام، ها القهوة اللي فين كنا جالسين هي هادي، قهوة ناضيه الصراحه، restaurant panoramique. كيجيو هنا الناس هنايا مع العائلات ديالهم و يجيو حتى الاجانب دايزين touristes كيدوزو من هنا، والناس اللي مسافرين غاديين للشاون كيجيو يفطروا هنايا. ومنطقة تستحق الزياره. هادي جات تقريبا في الوسط الطريق. اه، جات ما بين في النص ما بين تطوان والشاون، ولا بلاصة يا سلام صراحه، منظر بانورامي. الله يعاون. الناس هنا الله يعمرها دار، كتسولهم كذا كيجاوبوك مبتسمين. نسولو على واحد المعصره ديال زيت الزيتون قريبه هنا، نحاولوا ما امكننا نمشيو نصوروا، على الله ما يرفضوناش. المهم غادي نجربوا، الا قالوا لنا لا راه ما عندنا ما نديرو، غنرجعو نشوفوا شي بلاصة اخرى، وإلا رحبوا بينا راه داكشي اللي بغينا، ما كرهناش اصلا نشريو الزيتون ونطحنوه نوريكم الطريقه. ولكن هاد الموسم دابا هاد الوقيته ديال الزيتون كتلقاهم مشغولين بزاف، فهمتي، الناس كتجي كتحط الزيتون ديالها وكتمشي بحالها، كاين اللي كيتسناه اللي هذا، ولكن راه كياخذ وقت صراحه، لان كل واحد النوبة ديالو، كاين اللي عنده بزاف، كاين اللي عنده شويه، كاين اللي كياخذ وقت اكثر من القياس، هذاك الشيء علاش. ولكن هاد المنطقة تبارك الله كاملة مشهورة بالزيتون، اشجار الزيتون، وكيطحنوا، كاين الناس كيجي هنا ديالو كيطحنوا كيبيعوا، اولا كيبيعوا هكاك من الشجرة، كيبيع الزيتون هكاك حبوب. الله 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 الله. السلام عليكم. اش كاين؟ ها؟ اش؟ هذا هي friction. هاي كبر شي نهار يعطيك بلاتي. المهم دابا باقي حنين. ماشي شي واحد ولا شي حاجة. عائلة ديالهم اخاي. عائلة. عائلة صح. صح. واش النهار لك اباي؟ غادي تكمل خبزه. ويرا صح. زونا. لا ندوق هاد الزويته ديال هاد المعصره هادي. وطريه هاد العام. حق باقا جديدة. كنظن الزيتون اخضر. الزيتون خضار هو اللي كيعطي ديك كنظن ولا ما عرفتش. شوية مروره. ايوا. ماشي بزاف، ما قاصحاش. لا ولكن مزيان. غنعاودو نفطرو. باقا جديدة. دابا غادي نشوفو مراحل ديال عصر زيت الزيتون من الاول حتى الاخر. عيسى شرفنا خا عيسى بن يوسف. دابا غتقول لي من الاول حتى الاخر شنو كتعمل؟ نشوفو مع السي عصام هنايا. كنصيبو الزيتون هنايا. هو كيطلع من هنايا. الريح القهوة ديال بحال هكا. كتقرب بها. الزيت الاخر كيتصايب هنا في الماء. كيتغسل. كيتغسل من هنايا. ذقنا عندهم واحد سويسه اللي واعرة بزاف. هذه هي الطريقة باش ديروها، هذه هي النتيجة الاخريه. كيف جاك هادشي عايز؟ هادشي ناضي، هادشي يا سلام. وشكرا بزاف اخي بلال. شنو هي التعاونيه؟ التعاونية الزمان ياك كتطحنوا في المساكن في هاد المنطقة هادي. ياك يجي المواطن عادي. هانتوما كما شفتوا هذه هي الطريقة باش كتطحن الزيت البلديه، ولكن هذه بطريقة عصرية 100%. الفرق ما كاينش شي فرق اللي بزاف، غير هو الثقوليه ديال الزيت، هذا هو الفرق اللي كاين. اللي حسب اللي قال لي السي بلال، الزيت كتطحن يا بالسخون ما سخون يا بالماء بارد. الفرق اللي كاين شنو هو؟ الماء بارد كتجي الزيت ثقيلة، يعني ثقيلة وفهمتيني وناضيه كتكون. الماء سخون كتجي شوية خفيفة كتخفف، يعني الجودة بحال اللي كتكون ناقصه شي شوية، ولكن الكمية راه بحال يخرج بحال يخرج، ولكن زويته يا سلام. نعاودو عاوتاني نذوقو من الزويته ديالنا ها هي. وشكرا لهاد الدراري هادو بزاف، ناضي التعاونية ديالهم هي هادي، ها هي التعاونية ديالهم، داكشي ناضي عندهم، محل نقي، بلاصة نقية. تقدروا تجيبوا الزيتون ديالكم من هنايا طحنوه، او لا تشريو من عندهم زيت. حنا غادي نشريو، نحاولوا ما امكن نشريو الزيت من عندهم، ولكن المشكلة القرعة ديال القرعة فاش عملوا لنا الزيت ما كايناش. دابا هما حاليا خدامين يعني كيطحنوا، ما لقيناش فاش نديروا الزيت، هذا هو الاشكال. دوزنا لقيتها واعرة، يا سلام. وحاولوا ما امكن تجيو عندهم، هما جاو في الخارجة ديال بني حسن، تخرجوا بحالكم بني حسن تمشيو بحال غاديين طريق الشاون، غتلقاوهم على يدكم اليمين، عندهم زيت واعرة، زيت واعرة صراحة. انا دابا كليتها وما كنحسش بالمروريه ولا زيت، يا سلام صراحة. الزيت عندكم واعرة تبارك الله. ياك الله يحفظك الغزال، الله ينورك. داكشي اللي كاين، عندك تاكل ما عندك ما تاكل. خوت عرفتي فين جبناكم؟ جبناكم واحد البلاصة اللي واعرة بزاف. ها انتم كيف ما كتشوفوا مورايا هاد البلاصة هادي، صراحة الله راهي ما عرفتش واش يبان لكم هاد الشيء هذا في الفيديو، يعني قريب ما كنظنش يبان قريب، يبان بعيد. هاد البلاصة هادي هنايا هاد البلاصة اللي فين كتشوفوا هي البلاصة فين فطرنا اليوم. داكشي اللي شفتو في الفيديو في الاول الفيديو، هذيك هي البلاصة فين فطرنا، بلاصة اللي رهيبة بزاف. هذا هو السد اللي هنا، هذا اللون هذا راه كامل ما، هذا سد النخلة، بلاصة معروف. وهاد الطريقة اللي كتشوفوا هنايا، هاد الطريق اللي كدي للمولاي عبد السلام، زاوية مولاي عبد السلام بن مشيش. صراحة الخوت بلاصة يا سلام واعرة بزاف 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 بزاف. اش غنقول لكم، والله الى اليوم النهار ناضي، فيديو اللي واعر، فيديو اللي شفتو فيه بزاف د المناظر طبيعية. اش غادي نقول لكم، والله الا يا سلام الاخوان، يا سلام صراحة. درنا trajet زوين اليوم، واخا غير نص النهار، هادشي دا غير نص النهار، وما كنتمشاوش بزاف، يعني كنمشيو وكنوقفوا عاود كنشوفوا الدنيا نتمتعوا بها، ومن بعد كنتحركوا. فهذا هو السد الاخوان اللي فين فطرنا اليوم. يلا كنت كنهضر مع عيسى، قلت له هاد البلاصة هادي خصها شي درون الصراحة. عيسى هنا خص شي درون اخاي، شي درون باش كتبان لك المنطقة من فوق، شي حاجة رهيبة صح. انا قلت لك حتى في العشية كيكون المنظر مزيان، مع الغروب كيبان، مع الغروب كيبان المنظر واعر صراحة. حتى هكذا راه كيبان المنظر مزيان، ولكن في العشية يكون احسن. لا في العشية سبق لي جيت هنا، ملي كتغرب الشمس وكترجع ديك اللون ديالها تقريبا مايل للحموريه، كتكون واعرة مع ديك مع كتضرب في الماء. وهكذا وراه كيبان المنظر يا سلام، والله الا حتى كيبان يا سلام. منطقة رهيبة الاخوان، الدراجات النارية ديالنا، اللهم بارك اللهم بارك اللهم بارك وزيد في ذلك. الله الله الله، الا منطقة رهيبة. شوفوا غير هنا كتجي تمتع مع جات البلاصة شوية عالية، كيبان المنظر واعر صراحة، المنظر واعر واعر بزاف. شوفوا لي اخوتي على منظر، شوف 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 شوف، وسلام يا سلام يا سلام يا سلام اخوتي، والله الا داكشي. ناضي الصراحه. البيوضيه هذه اللي هنا هي مدينة تطوان. والله الله الله، بلاصة واعره، بلاصة واعرة وال calme. اسمع اسمع اسمع. الصوت ديال الطيور، زقزقة العصافير. سد مارتي كيبان من هنا، هو هذا كيبان من هنايا. كاين هنا السد ديال سد النخلة من هاد الجهه، وهذا السد ديال مارتيل. واحد الحاجة غادي نوصيكم على الخوت، وهذه ديروها فهمتيني كمبدا في الحياة ديالكم. اي حاجة كتعجبك ديرها، ما تخليش شي حاجة توقف في طريقك، سواء كلام الناس سواء الامكانيات. بطبيعة الحال الامكانيات ولا الفلوس كتسهل بزاف د الحوايج، فهمت؟ بحال دابا حنا جاي مثلا موطور، كاين اللي عنده مثلا اكثر منا عنده طوموبيل، كاين اللي اكثر منا عنده كرفان كيجي كيدوز رحله اللي طويلة. فاللي ننصحكم واللي زعما من القلب هذه كنقولها لكم اخوتي، حاجة عندك في البال ديالك ما تفكر حتى شي حاجة ديرها، ما تخمم لا في كلام الناس لا في الهضرة ديال مثلا صحابك كيهضروا مثلا ديك الهضرة كيضحكوا عليك بها ولا شي حاجة. عندكم شي حاجة في راسكم اخوتي، قول بسم الله، توكل على الله وديرها. هادشي اللي كاين في الخدمة، في الحياة الشخصية ديالك، زواج ولا شي حاجة. المهم اي حاجة عندك في الراس ديالك طبعا خطط ليها، ما تمشيش غير هكاك، ولكن شي حاجة في بالك باغي ديرها باغي توصل ليها، توكل على الله، راه ربي غادي يعاونك. كون على اليقين وكون اكيد ان ربي غادي يعاونك، فهمتي؟ صور خوت، هذه نصيحة من القلب، اللي في راسو شي حاجة وباغي يديرها يتوكل على الله وينوض يديرها دابا قبل غدا. نوضوا ديروها، نوضوا خرجوا، نوضوا تساراو، نوضوا شوفوا بلادكم. ماشي بالضرورة انك خصك تمشي حتى ديك البلاصة وت consommer واحد 200 درهم ولا 300 درهم وانك مشيتي. تقدر تمشي تخرج غير دورات، تجيب دورات هكا الا قادر، مثلا طاكسي 5 درهم، تشوف غير طلع غير عينك، تمشي وتدور واحد الساعة ديال المكان ولا ساعة ونص في هذيك المنطقة اللي انت مشيتي ليها، ومن بعد ترجع في حالاتك. وها انت دوزتي وخلقتيها مع راساتك ودوزتي نهار واعر بزاف، بشحال ما كاين والو تما، ما بحال ما خسرتي والو. وبنادم اللي عنده يمشي يتسارى صراحة، تساراو وشوفوا بلادكم، شوفوا ارضكم، وشوفوا هذا العالم هذا اللي قادر يخرج برا المغرب، يخرج ويتسارى ويشوف هذا العالم هذا. من هاد البلاصة هادي زوينة، كنبغي نقول لكم شكرا بزاف اخوتي على التفاعل ديالكم، وتهلاو لينا في راسكم، وما تنساوش خليونا like وشي commentaire زويون. اهم حاجة انكم تابوناو في la chaîne، وتهلاو في راسكم حتى نشوفكم في شي فيديو ان شاء الله. سلامه.